This dua has 100 segments, and each segment contains 10 names of the Almighty Allah, with the exception of segment 55, which has 11 names. Altogether, this sacred dua has 1001 names of Allah Tabaraka wa Ta'ala. After each segment, recite Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nari ya Rab. Glory be to you, there is no God but you. Help, help, protect us from the fire, O Lord. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Karim ya Muqim ya Azim ya Qadim ya Alim ya Halim ya Hakim. Subhanaka ya la ilaha illa ant, Al-Ghawth, Al-Ghawth, Khallisna minan nar ya Rab. Ya Sayyid as-Sadat, ya Mujib ad-Da'wat, ya Rafi' ad-Darajat, ya Wali al-Hasanat, ya Ghafir al-Khatiyat, ya Mu'ti al-Mas'alat, ya Qabil at-Tawbat, ya Sami' al-Aswat, ya Alim al-Khafiyat, ya Dafi' al-Baliyat. Subhanaka ya Ya khayral ghafirin, ya khayral fatihin, ya khayral nasirina, ya khayral hakimin, ya khayral raziqina, ya khayral warithin, ya khayral hamidina, ya khayral dhakirin, ya khayral munzilina, ya khayral muhsinin. Subhanaka ya Allah. Hamd salam bزنن جوونا. يا من له العزة والجمال، يا من له القدرة والكمال، يا من له الملك والجلال، يا من هو الكبير المتعال، يا منشأ السحاب الثقال، يا من هو شديد المهال، يا من هو سريع الحساب،
یا من هو شدید العقاب یا من عنده حسن الثواب یا من عنده ام الکتاب. اللهم انی اسألک باسمک یا حنان یا منان یا دیان یا برهان یا سلطان یا رضوان یا غفران یا سبحان یا مستعان یا ذا المن والبیان. یا من تواضع كل شيء لعظمته یا من استسلم كل شيء لقدرته یا من ذل كل شيء لعزته یا من خضع كل شيء لهيبته یا من انقاد كل شيء من خشيته یا من تشققت الجبال من مخافته یا من قامت السماوات بأمره یا من استقرت الأرضون بإذنه یا من يسبح الرعد بحمده یا من لا يعتدي على أهل مملكته. یا غافر الخطایا یا کاشف البلایا یا منتهى الرجایا یا مجزل العطایا یا واهب الهدایا یا رازق البرایا یا قاضی المنایا یا سامع الشکایا یا باعث البرایا یا مطلق الاسارا سبحانك یا رب. یا ذا الحمد والثناء یا ذا الفخر والبهاء یا ذا المجد والثناء یا ذا العهد والوفاء یا ذا العفو والرضا یا ذا المن والعطاء یا ذا الفصل والقضاء یا ذا العز والبقاء یا ذا الجود والسخاء یا ذا الآلاء والنوايا سبحانك یا رب.
اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا صانع يا جامع يا شافع يا واسع يا موسع. صانع كل مسنون يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل محموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل